كمل كمل. صلاة الرجول وانت غير الدور في سوق المهمور مشي غير تأمل. تمشي عند البقر مسامي حيط الحجر. اتخيل انا راني السوق تاع السوق ماشي هنا خارج. تمشي عند البقر مسامي حيط الحجر. الناس تشرشر واقم مستقبل. حاشا خاوتي والله انا نشتى بعيني صادق بلا وقاعد هكا يمشي. حاشا خاوتي يقول ما ينشر روحهم والو كيقول كيما هكذا. والله وكاين اللي خاوتي يلحق للحيط يمشي الحيط وما يطلع يرجع ليه. هذاك المرض، هذاك المرض كبير ما تقولوش الحيط، لا تمشي عند البقر مسامي حيط الحجر. الناس الشرشر واقم مستقبل يا عبد القادر. وتمشي عند الغلم تصيب الشعب تلم ويحلف ويقسم لونه ويتبدل. وتمشي عند الخيل ما تبقى تاويل واذا كنت بخيل ويحلي يبخل. تمشي للخضار يحزم بالقنطار من ربع الاسعار كلش راه البل. تمشي للجزار ما هو شي مسارة ويذبح باللي عاطله واللي تهدل. تمشي للفيراي ما تلقاش الراي ذا رايح ذا جاي في خيو يقتل. ما دام الفهوة تدخل للقهوة الهضرة كالحلوى وترجع كالحنظل. القهوة مسكين 10 قهاويدين تبقى له 2000 في السوق المقبل. يا الأحباب مول الشيفون مول الشيفون اهتف له تليفون انا واذا قال شكون يدو له سري ولا. مول الكاس كروت تصيبو مزروط. مول الكاس كروت تصيبو مزروط ينقص الشروط عمره ما يغسل. الوقت العجيب يكثر فقر الجيب. النسوان تسيب والراجل يندل. النسوة في السوق تتمشى مطبوب ما عندك مطلوب في سوق الحنظل. تتهرج العراس بكلام التهراس الديجي عند الناس ولا مفضل. يتحرك بسبب الرياس وقولي لا جوناس تشطح وتطلع. شيباني داي السنين تاع القهوة وراح للجماعة قال له ولدو روح للشبيبه. قال له لا حتى نروح للرجال ومن بعد نروح للشبيبه. قعد خايف بزاف. قالوا لي احنا ماشي رجال ولا كذا. لا قالوا رجال وحدهم والشبيبه وحدهم ونساء وحدهم. شيباني لا بدل السني والولد يعرف راه عند هذاك تاع الديجي. قال له ضرب له واحدة خفيفة تشوف. قال له شيباني قال له قلبت له الراس تاعو. يا انا خايف يدير له واحدة الاغنية خرجت جديدة تغني.